شعبه في التربيه. اما باك كان كيطلع ياك وكيقول شعبية العرسيس. فينا باك كانت بطاطا دايرة 2 درهم. تقش عندك كلب قال لنا غنعاودوا لكم التربيه. كون كنتي مربي اخنوش ما تاكلش الناس عرقهم، ما تاكلش الناس ديالهم. شكون اللي طلعك انت؟ شكون اللي مطلع الدولة من غير الشعب ومن غير الفقير؟ حتى حاجة ما كيديرها اخنوش الا ما خداش من عند الملك. لا غنخبيو الناس نقولوا انا عدفت باقي مشى الحبس. راه حنا كنعيشوا في الحبس هنا، ويا خلينا الحدود نمشي نطلب اللجوء. انا مريضه، خاصني عمليه، خاصني بزاف د الحوايج، باغا نمشي اللجوء واخا مشى عند الصومال.